انا اللي نداصر. نهارين يصوموا الكبار. هرب. باش تهضر معايا؟ ايه جيت. واش راكي؟ لا بأس. واش اسمك انتيا؟ رانيا. وشحال في عمرك؟ 5 سنين. يا صح يا رايا، في عمرك 5 سنين وتقراي سنة، واش تقراي؟ تحضيري. صح، نسقسيك حاجة، التفاح تعرفيه؟ التفاح من وين نجيبه؟ من الشجرة. صح، والمقارون منين نجيبوه؟ من les vaches. وشنو الحاجة اللي تخلي الطوموبيل تمشي؟ هي الماء ولا البنزين ولا السيروم؟ الماء، الماء. الماء هو اللي يخلي la voiture تمشي، الطوموبيل تمشي، ها؟ الماء، نديروا لها الماء باش تمشي. وشنو الحاجة اللي تخلي السيارة تمشي؟ الماء ولا البنزين ولا السيروم؟ الماء. الماء هو اللي نديروه السيارة باش تمشي. مساء الخير. واش راكي؟ لاباس. واش اسمك انتيا؟ صوفيا. لاباس ولا لاباس؟ لاباس. هيا صح، اسمك صوفيا، قراي؟ آه. سنة رابعة. هيا مليح، صح. قولي لي صوفيا، لواش نرمزوا للسلام؟ نرمزوا له بالزرافه ولا بالفراشه ولا بالحمامه؟ الفراشة. الفراشة نرمزوا له. آه. شفتيه déjà انت رمز السلام؟ لا. ما شفتيش، بس ما قلتي لي برك، سقتيني برك. سلام يرمزوا له بالحمامه، ياك؟ من بعد كي تدخلي للدار حوسي عليها في الانترنت. عندك انترنت؟ لا. ولا الانترنت تعرفي تلعبي فيها؟ اه. واش ديري فيها؟ نتفرج. واش تفرجي؟ كسروت. آه تشوفي. هيا صح، ملا هاد المرة زيدي حوسي على هذا الرمز السلام، تشوفي واحد الحمام، ياك؟ آه. صح، نعطيك سؤال واحد اخر. تفاح تعرفيه التفاح؟ اه. من وين يجي التفاح؟ من وين نجيبه؟ من شجرة. والمقارون من وين نجيبه؟ تربة. أه؟ من تربة. تجي كبيرة الشجرة تاعها ولا تجي صغيرة؟ تجي كبيرة. تجي كبيرة. اه. ايوا واش فيها؟ فيها تفاح. فيها تفاح. أنا نهضر لك على المقارون ماشي حد التفاح. المقارون كيفاش؟ شجرته هي صغيرة و فيها فيها المقارون. هذا المقارون مدور ولا؟ خاطر كاين بزاف نوع المقارون. déjà نحيتي المقارون من الشجرة، كيفاش؟ الجمعة الأخرى، الجمعة الصباح. عندكم شجرة تاع مقارون؟ مليح، نجي تمدي لي عود منها نغرسها في الدار. المقارون ما نجيبوهوش من الشجرة، المقارون صنعوه. آه. ياك؟ كلام. الله يهديك، ياك؟ مساء الخير. واش راكي انتيا؟ لاباس. صح، واش اسمك؟ لينا خديجة نكيش. كيفاش؟ لينا خديجة نكيش. هادو كاع اسماواتك؟ هادو كاع اللي كنتي وحدك؟ عطيني واحد فيهم. انا عندي غير شوية، انا عندي غير هاجر، هذا ما كان. ضحكاتك هذه. صح، تقراي؟ ايه. ولا واش؟ السنة الخامسة. خير. في عينيا هذه ولا واش؟ صح، قولي لي سلام واش يرمزوا لي؟ يرمزوا له بالفراشه ولا بالحمامه ولا بالزرافه؟ أه؟ واش يرمزوا له السلام؟ بالفراشة. الفراشة. هذيك ماما كايت copier لك وما سمعتيهاش. قول لها ما تغشيش يا ماما، قولي لها، قولي لها. ماما ما تعصيش. ايوا ما تعسيش. صح. قلتي بالفراشه ياك؟ ماشي بالفراشه، زيدي بقات لنا الحمامة والزرافه. زرافة. ماشي الزرافه. حمامة. اي باينة، بقات غير الحمامة. صح، قولي لي التفاح تعرفيه؟ من وين نجيبه؟ من الشجرة. من الشجرة. صح، والمقارون منين نجيبه؟ من الأرض. من واش؟ من الارض. كيفاش نحفروا في الارض يخرج لنا مقارون؟ ها؟ لا لا، يتصب الشتاء يجي. كي تصب الشتا يخرج لنا المقارون. ايوا انت كي تصب الشتا تروحي تحوسي على المقارون، تلقايه؟ ما تلقايهش. أنا أصلا كسرت ال parapluie تاعي. تكسر لك؟ بابا كوك يشري لي واحد جديد. ايه ايا صح، كي يشري لك واحد جديد تقولي له شكرا، ياك؟ تعاودي تكسريه. انت صح علاه كسرتي ال parapluie تاعك؟ تكسر وحده. تكسر وحده، كان قاعد هكذاك في امان الله حتى تكسر. عندنا عباد الشمس، وشنو هو؟ هو راجل ولا نبات ولا حيوان؟ عباد الشمس وشنو هو؟ انسان. انسان، راجل يسمى، يسكن حداكم؟ ها؟ انا بابا واسمه محفوظ. قولي والله. مليح، زيدي واش تاني؟ وماما واسمها نبيلة. الله يبارك. وأنا واسمي لينا. صحة. وعباد كيفاش نديرو؟ وليليا واسمها ليليان. ليليا اسمها ليليان، شكون هذه ليليان؟ ماما. صح، أنا بغيت نعرف أنا يا عباد الشمس هذا شكون؟ وين يسكن عباد الشمس؟ قولي. في السما. يسكن في السما. واش يدير في السما هذا؟ عنده دارو؟ ها. وين شفتيه انتيا؟ وين شفتيه؟ الشمس. الشمس هو عباد الشمس. ها؟ شوفي، عباد الشمس هو نبات، كاينه واحد الورده اسمها عباد الشمس. ياك؟ فهمتي دركا؟ ماشي راجل وما يسكنش في السما، نبات في الارض ينوض. ياك؟ عندنا الصوت نتاع التليفون، واش يسموه؟ اسمه العواء ولا اسمه النهيق ولا اسمه الرنين؟ عواء. يقولوا عواء التليفون، ماشي عواء. ويقول عو التليفون هذا ولا كيفاش؟ واش تخيري، رنين ولا النهيق؟ رنين. رنين، برافو. نقولوا رنين التليفون. ياك؟ شطوره انت يا صح. قولي لنا، قولي حاجة لباباك وماماك في رمضان، يا قولي لهم حاجة. انا حبيت نقول لهم بلي انا نحبك. هيا صح، انا تاني نحبك. هيا ديري لي bisou. صحيتي الزينة. هيا bye bye. واش اسمك بعد؟ احمد. احمد، صح تقرا مليح يا احمد؟ هيا صح، قول لي السلام واش نرمزولو؟ السلام، السلام، peace، la paix، يعني قلتها لك بكاع اللغات. ياك؟ باش نرمزولو؟ نرمزولو بالزرافه ولا بالحمامه ولا بالفراشه؟ فراشة. فراشه، نرمزولو بالفراشه. السلام خطأ، هذا الخطأ الاول. هيا احمد زين، بقالك واش بقالك؟ بقالك الزرافه ولا الحمامة؟ الزرافه ولا الحمامة؟ الحمامة. الحمامة. ياك؟ اي والله شتي كي تبدا تخدم مخك شوية. مساء الخير. سلام. واش راكي؟ لاباس. شابه انتي، على بالك؟ قالوا لك باللي انتي شابه. اي صح، واش اسمك؟ ماريا. اي ماريا، سنة واش تقراي؟ سنة ثالثة. ثالثة ابتدائي. اي مليح. صح، قولي لي السلام واش يرمزولو؟ يرمزولو بالزرافه ولا بالحمامه ولا بالفراشه؟ بالفراشه. الفراشة، كاع خيرتو فراشه. ماشي بالفراشه نرمزو، بالزرافه ولا بالحمامه؟ الحمامة. بالحمامه. اي راكي مليحة، ما تحشميش، هي الاجابة الصحيحة. نرمزو السلام بالحمامه. صح. عندنا سؤال واحد اخر، تفاح من وين نجيبو؟ شجرة. صح. والمقارون منين وين نجيبو؟ من شجرة المقارون. شجرة المقارون. déjà نحيتي المقارون بشجرة المقارون؟ ها؟ نحيتيه. صح. كيفاش تجي دايرة هاد الشجرة؟ شجرة دايرة بالوراق، بالساق وبالاوراق والجذور والتربه. بصح انا نهضر على شجرة المقارون اللي قلتي لي عليها، كيفاش تجي دايرة؟ تجي دايرة شجرة فيها مقارون. فيها المقارون المدور هذاك ولا وفيها المقارون ال carré ولا كي داير نوع المقارون اللي فيها؟ كاع. فيها كاع. حنا نهزو انا باغي. ياك؟ عندكم الشجرة هذه في الدار؟ لا لا. عندكمش؟ نجيب لك وحده؟ ها؟ لا لا. ما كان لا؟ علاه ما تبغيش مقارون؟ ما نشرو خير. نشرو خير. نشرو خير. عباد الشمس وشنو هو؟ هو راجل ولا نبات ولا حيوان؟ راجل. راجل. كيفاش داير هذا الراجل هذا؟ شغل كيفاش؟ كيفاش الشمس؟ وجه الشبه بينه وبين الشمس؟ حرارة. الحرارة. كيفاش الحرارة؟ هو ساخن. لازم له la clim دايما. شكون اللي يقبح أكثر؟ انتيا ولا خوتك الثانيين؟ في زوج. في زوج. كي تقبحي واش يديروا؟ ما كان لا يدخلونا ال chambre نقعدوا ساعة ولا تضربنا ماما. وباباك ما يضربكمش؟ يدخلنا بابا jamais يضربنا ولا يديرنا هكا. كيفاش هذه على ناموسة؟ ايا صح، قولي لي شكون اللي مالا اللي تبغيه اكثر، باباك ولا ماما؟ ماما. ماماك؟ علاه؟ parce que هي اللي طيب لي وهي اللي تحكرش كي سماتي غير اللي يعطيك تاكل. لا اللي طيب لي، اللي تشري لي، اللي تديني المدرسة، اللي دير لك كلش. هيا صح، قولي حاجة لماما. ماما نحبك. اي بصح ما لازمش بابا كي غير ثاني قولي له نحبك. بابا ثاني نحبك. باي باي. باي باي، صحة رمضانكم. واش راكي؟ ça va. واش اسمك انتيا؟ اسماء. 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 حسب قلتي لي اسمي. هيا صحة اسماء، قولي لي سنة واش تقراي؟ سنة أولى. وتقراي مليح؟ ايه. تجيبي الأولى ولا ما قبل الأخيرة؟ مازال ما قالولناش. مازال ما قالولكش؟ ايه. حتى لدركا مازال ما يقولوا لكمش كاع انتم، بصح الفصل الأول قالوا لك. ايه. شحال جبتي الأولى ولا ما قبل الأخيرة؟ الأولى. الأولى؟ راكي سير الأولى؟ ايه. أنا قالوا لي بلي كاينة وحدة قبلك. لا. كاينة ياك. واش اسمها اللي تجيب الأولى؟ واش اسمها؟ سارة. اسمها سارة؟ ايه. اسم وعد أنا. ايوا صح، اسمها انت الثانية ماشي الأولى. لا تكذبي علاه أسماء، روحي يا أسماء نتفاهم معك، روحي. علاه تكذبي يا أسماء؟ الكذب حرام ياك. ايوا صح، قولي لي السلام بواش يرمزولو؟ يرمزولو بالفراشة ولا بالحمامة ولا بالزرافة؟ الفراشة. الفراشة، عجباتك الفراشة انت؟ تبغي الفراش ياك؟ تبغيهم بزاف؟ وين تلقايهم الفراشات؟ في الحديقة الحية. يا في الحديقة، حديقتي جميلتي. صح راكي غلطة أسماء. السلام ما يرمزولوش بالفراشة، يرمزولو بحاجة واحدة أخرى. قالت لك الزرافة والحمامة. واش يرمزولو؟ بالزرافة ولا بالحمامة؟ الزرافة. الزرافة. تعرفيها الزرافة تيا؟ كيفاش تجي دايرة؟ طويلة. طويلة ياك الزرافة بزاف. شكون اللي طويل أكثر، أنت ولا هي؟ هي. هي ياك. راكي غالطة تاني. السلام يرمزولو بالحمامة ياك؟ ايه. سجلت في المخ؟ سجلت في مخك؟ ايه. واش يرمزولو السلام؟ بالحمامة. ايوا صحيتي. التفاح من وين نجيبه؟ شجرة. والمقارن؟ شجرة المقارون. شجرة المقارون. انت شفتيها هاد الشجرة هادي؟ كيفاش عرفتي بلي من شجرة؟ واش تمشي الصياد؟ بالماء. بالماء.